الحمد لله. الحمد لله له الحمد حمدا دائما مع دوامه، وله الحمد حمدا خالدا مع خلوده، وله الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيته، وله الحمد حمدا مع كل طرفة عين وتنفس كل نفس، وله الحمد حمدا لا يريد قائله إلا رضاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وأسوتنا وقدوتنا مولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى في السر والعلن، وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، فقد فاز المتقون. أيها المسلمون، لما نزل قول الله سبحانه وتعالى لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير، شق على الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ما توعد به من محاسبتهم على ما أخفته نفوسهم، فشكوا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعلكم تقولون سمعنا وعصينا كما قالت بنو إسرائيل، فقالوا: بل نقول سمعنا وأطعنا يا رسول الله، استمعوا فأطاعوا، ثم خفف الله عليهم حيث يقول: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. أيها الإخوة، أصل الإسلام التسليم، وخلاصة الإيمان الانقياد، وأساس المحبة الطاعة، ودليل قوة اليقين الاستجابة لحكم الله والامتثال لأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولو لم يفهم العبد الحكمة من ذلك، لأنه على يقين بأن الله ما أمر بأمر ولا نهى عن شيء إلا كان فيه مصلحة للعبد، حيث يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. الإيمان بالله تحكيم لشرعه وطاعة وتسليم لحكمه. لما نزل قول الله سبحانه وتعالى: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ قال الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين: انتهينا يا ربنا انتهينا. وألقت الخمر في طرقات المدينة، بل ومن كانت في فمه جرعة مجها في الحال. وما أنزل الله آية لما أنزل الله آية الحجاب وليضربن بخمرهن على جيوبهن، قالت أم المؤمنين أمنا عائشة رضي الله تعالى عنها يرحم الله نساء المهاجرات الأول لما أنزل تلك الآية شققن مروطهن أي إزارهن فاختمرن بها. يا عبد الله كن لماحا. يقول ابن القيم رحمه الله: طالب الخاطرة حتى تتئل قبل أن تتحول إلى فكرة، وادفع الفكرة قبل أن تتحول إلى إرادة، وادفع الإرادة قبل أن تتحول إلى عمل. يا عبد الله، فلنلاحظ أنفسنا أول ما يفعل العبد المعصية يناديه مويله منكرا عليه، فتنبأ بهذا النداء واتبعه بالاستغفار، فإن لم تفعل غار رداء ضميرك فأصبحت تعصي ولا يأتيك من نفسك واعظة،
فلربما انتقلت إلى المجاهرة ثم الدعوة إليها، ولربما بعد ذلك سخرت ممن لا يعمل بها، ولربما قاد الأمر إلى أمر خطير بسبب حبك للمعصية وإلفاء أن تبغض أمرا أتى به الله جل وعلا الذي لا يوافق هواك، والعياذ بالله من ذلك. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة وسد الله وسد رسوله. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله يا أصحابي لا تتخذوهم غاضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم لعن الكفرة الذين يجحدون آياتك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم ودمر ديارهم، وأنزل بهم بأسك الذي لا ترد عن القوم الظالمين، عن القوم المجرمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي غزة وفي اليمن وفي العراق وفي الهند وفي كل مكان. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا معهم عباد الله. رحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.